بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. اخوانا هذا السقف صعدناه، جزاكم الله خير. السلام عليكم. احسنت، جيد جيد، خوش. نعمة من نعم الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم. هلا هلا بالشيخ، شلونك سيدنا؟ اهلا وسهلا. شلون صحتك؟ الله يحفظك. ليش شلتوا هاي الشيل مالي؟ شنو؟ هاي الشيل مالي ما تصير. وين؟ فوق الحمام سيدنا، هذاك فوق التانكي، تانكي راح يقعد هناك. شلون؟ تانكي راح يقعد. ايه جيب لك اياها خليها. ما يصير الحمام يا شيخ. ليش المتر ونص؟ الحمام متر ونص. بس صديق طابور؟ ايه حمزة، اطلع حمزة. جيبوا لي الشيء مالك. على هاي ترى. لا جي الصبوره احسن. كيف؟ جي الصبوره يشخبطون الجهال، يتخرمش، راحت الرطوبة يوقع. الاسمنت. احسنت. شوف هاي شلون صارت. جزاك الله خير. رجع بورك. مو صبر. بابا رجع بورك وضربه فوق الصبر. رجع فوق الصبر. ايه. ها؟ عيني هاي عندنا شو طولها؟ هاي 3. عبد الله شوف هاي من ادخل عليك، هاي ما قاعدة، هاي ما قاعدة، هاي اول وحده. شنو شيخ؟ هاي اول وحده. ايش بيها؟ شوف الفراغ بينها وبين هاي. لا شيخنا لا. لا براغه هاي كبسة. ها براغه تكبس؟ البراغه اللي يصعد تكبس. البراغي. اي خوش. هذا من صار سقف. الحمد لله والشكر بعد. ابو ايمن اكو شغله نسيتها. بس اصعد لي بالوسط بس على اسمك. طيب. خويا هاي ذب لهم تدري شنو؟ سيارة مال جص كبيرة. نعم. حتى هو وجعفر. اسمنت خاصين احسن. هسه هم اقول انا. اسمنت وبورك، ليش؟ شلون اسمنت؟ اسمنت جرى ساقل وبورك. قولي ليش؟ والله رطوبة ما رطوبة. اي عاشت ايدك. هذا محترم هسه صار للتانكي هالشيء ماله. اي احسن. هاك الحمد لله. هي مو على البال والله. وعلى الشيخ لما قلت لك مكانه تدري ليش؟ اي والله افضل. خوف فوق تانك. لا يابا لا هسه ما عليه شيء بعد. روح بعد.